النهارده كام ميلاديا وكام هجريا؟ لا والله مش عارف. النهارده 25/10 ميلادي 1 هجرية. 25/10/2014. ميلادي 1991. يا عم مش عارف. هبا كداب لو قلت لك اكدب عليك. لا لان انا صعيد اصلا. واحد يا عم. هيبقى كام بقى هجري كام؟ السعودية واحد. هو ميلادي النهارده 25/10. كاس طبعا النهارده السنه الهجريه اول سنه في السنه. النهارده 1434 اول هجري ولا 35؟ النهارده اجازه ولا شغل؟ اجازه طبعا. ليه؟ عشان راس السنه الهجريه. طب يبقى النهارده كام بقى هجريا؟ ما اعرفش. كام شهر ميلادي؟ ولكن انا مش متابع الحاجات دي. السنه الميلاديه السنه دي سنه كام؟ سنة 2004 ولا 2005. النهارده ميلادي 25 اكتوبر. اول الهجري النهارده 1 محرم. طب الشهور الهجريه اصلا كام شهر؟ 12 شهر. شهر واحد هجري في السنة. الميلادية 12 والهجرية 5. حوالي 6 اشهر 6 اشهر. طب قول لي منهم 6 5 4 ولا واحد ولا. طب انت بتصوم في شهر ايه؟ رمضان. والله ما عارف منهم ولا حاجه. شعبان ورمضان ذو القعده باين وذو الحجه ومش عارف ايه. وشوال. بيجي في عفرني. مين؟ عفرني. ايه افرنجي ده؟ شهر عفرني يا عم. عندك محرم صفر، ربيع اول ربيع تاني جماد اول جماد تاني رجب شعبان رمضان ذو القعده شوال ذو القعده ذو الحجه. السنه الهجريه بتبدا بشهر ايه؟ السنة الهجرية يناير يا عم انت ايه خلينا. فبراير. ذو الحجة. مش ذو القعده. رجب. بتبدا برجب. رجب. يعني بعد شهرين هيبقى رمضان. اول شهر في الشهور الهجريه اللي هو 10 ده اللي احنا فيه ده، ما اول شهور، ما هو ده اوله. طب الشهر بقى اللي احنا فيه ده دلوقتي اسمه ايه؟ ده شهر اغسطس. بعد رمضان بيجي شوال، يبقى العيد الصغير في شهر ايه؟ رجب. في شهر 7 مش عارف ولا 8 كده. العيد الكبير ذو الحجه. لا والعيد الصغير؟ قبليه بشهرين بقى على طول.